احبس احبس، شنية هي؟ سلام خويا، الله يعينك. هاي معبي بالعلالش. هيك وعد قرب العيد، واحد يسترزق شوي. تختاري فرق سيارة نمشي. تفضل. عندك فيهم ما يثبت هذا بالعلالش؟ اي بالطبيعة، علالش هذا من فلاح راه. اه صار انت فلاح، مرحبا بيك. يعيش. برجولية غليتوا بالاسوام، واحد بالشهرية مش خالط، صغيرات يبكوا على علوش، ربي يهديكم والله. مش مشكل، نعمل لك سوم ونساعدك. منين واحد تبرسمك الكلام مش خالص وانت تحكي لي في حكاية ام السيسي، تعاون خوك حتى بعلوش، خلي يعيدوا الصغيرات. يا خويا على الصغيرات، هز العلوش اللي يعجبك. هبط لي هذاك بالقرون. هلا يباتك تدلل. يرحم بوك. ان شاء الله مبروك عليك وربي يعينك. الله يعينك، يرحم بوك عايش. الحملة هذه تو يا معلم. ها خويا. ايش يا معلم، ايش ايش. هاني جيت، لاباس؟ طب كيفاش انا تحت الخدمة في وسط الكياس بزفارتي وبجنبي علوشي بعبع، توا هذه حكاية هذه صاحبي، ما يجيش راه. خويا والله لا فهمتك. اشريها عليا يا خويا، وكيف نروح تو نمشي بالرحبة نشري علوش وحدي. باهي خويا، قداش تحب تاخذ فيه؟ هاتي اللي كتب. ها 200 دينار وان شاء الله مبروكين عليك. شنيا 200 دينار؟ ما خلصنيش. باهي خويا، 300 دينار خويا، خلينا نمشي على روحي. تو انت بجدك تحكي معناها كبش ب 300000؟ يا ودي انت عيش انت. خويا تو نعطيك من فلوس الناس خويا، 400000. يا ولدي سيدي ما يخلصنيش والله لا يخلصني، اقسم بالله زيد حلص روحك شوي. يا خويا قداش يساعدك، خلينا نمشي على روحي. هات مليون وان شاء الله مبروك عليك. معناها باش نشري كبش يغلى من راس ماله خويا. يا كهوة عاد. احبس احبس.